كنبكيو بالفقر حنايا تقهرنا، الله ياخذ فيهم الحق، حسبي الله ونعم الوكيل فيهم. إذا الذي يستفيد من المآسي والأزمات السيد رئيس الحكومة هو شركتك وشركات أصحابك. أنت السيد رئيس الحكومة الناس ما كيتيقوش فيك، لأنك أنا نقول لك واحد القضية، أجي غير يكون صريح وتكلم مع الناس وقول له بالحقيقة. وهادشي ما خصناش نسكتوا عليه، خص كلشي يخرج يهضر، ما بقيناش قادين نصبروا. انا ما كرهتش وحده منهم نخرج، غدا يقول لي الحرب نخرج. مما سيجعل الناس تلجأ إلى الشارع ضد بعض أركان السلطة في المغرب، وسينجح الشارع المغربي بالتأثير المباشر على بعض القيادات في الدولة لتحقيق هذا التغيير. من السي شنو هو السي اخنوش؟ واش من السي سيدنا والله؟ المشكلة ديال هذا السيد هذا ما عندوش هاد الجوج، ما عندوش الرجال وما عندوش الثقة، عنده المال والمال ديال الدولة. وإلا جينا ندوزوا الأزمات غنلقاو الذي يستفيد منها هو رئيس الحكومة وحزبه. المؤسسات العمومية والوزارات صبغتيها بالشركة ديالك. كتعرفوا من ضمن الارقام اللي نشرت المندوبيه ديال التخطيط ان تدهور مستوى المعيشه خلال العام الماضي بلغت ازيد من 80%. تصوروا معايا 80% من الاسر المغربيه تدهورت المعيشه ديالهم. 88.9% من الاسر المغربيه تعجز عن الادخار، يعني يخبيو شي شويه الفلوس. 97.5% من الاسر المغربيه مستاءة من ارتفاع المواد الغذائية. هادشي شوية من بزاف. الطبقة المتوسطة كي تنقولوا ديما تفقرات، الفقر نزل تحت الفقر. كنا كنعيبوا على بعض الدول خصوصا الجوار ولينا حتى حنا في الحضيض. اشنا هو الحل لهادشي كامل؟ هادشي ما عندوش علاقة لا بالحرب الأوكرانية ولا يقول لك راه الأمطار اللي ما كايناش ولا غيرها، لكن عنده ارتباط بالسياسة الفاشلة لهذه الحكومة اللي كتسير البلاد حاليا. سمعوا واحد المواطنة بسيطة النداء ديالها والكلام الخطير اللي غادي تقول. تقهرنا، كتعرف شنو هي تقهرنا ديال بصح، راه ما عرفناش شنو نديرو، الله ياخذ الحق. ولكن هادشي كامل راه دايرو رئيس الحكومة، دايرو راه نقول لك نيشان، وهادشي ما خصناش نسكتوا عليه، خص كلشي يخرج يهضر، ما بقيناش قادين نصبروا. انا ما كرهتش وحده منهم نخرج، غدا يقول لي الحرب نخرج، شي غدا يقول لي الحرب نخرج. هادشي راه بزاف، حتى واحد ما خصو يسكت على هادشي. تقهرنا هاد التحاليل. لو امك مريضه باك مريض تمشي للسبيطار يعطيك رونديفو على 7 شهور تتموت، ملي تموتي 7 شهور. واش من السي شنو هو السي اخنوش؟ واش من السي سيدنا والله؟ كاين لا السي لا والو. وحنا الملك دابا تنقولوا له دير شوف لنا الحل، حنا راه عيينا، ما بقى لا سي لا حتى حاجه. حسبي الله، حنا كنبكيو بالفقر حنايا تقهرنا، الله ياخذ فيهم الحق، حسبي الله ونعم الوكيل فيهم. تصوروا معايا لما كتسمعوا امراه كتقول لك الا كانت الحرب نمشي ليها، يعني السيده على الحديده. السيده ما بقاتش يمكن لاقيه ما تدي لوليداتها، وهذا امر خطير فين وصلنا، امر لا يبشر بالخير، لان في اي وقت كيمكن لها تنفجر. وبالرغم من هذا الشيء كامل وهذا الاحتقال الاجتماعي اللي كنعيشوه، كنلقاو ان الحكومه كتقول للمغاربه وكتكذب على المغاربه وبان العام زين، وبان راهما غاديين والمخططات وهذا، وبان غلاء المعيشه جاي لان في العالم كله كل شيء غلا. غادي نقول لكم بان ونعاود نكررها، ماشي غادي نعاود نكررها، ان المحروقات الى غلاو في عدد من البلايص اللي كيشريو منهم الدول الاوروبيه، لان هما دايرين لومبارغو على روسيا، حصار على المحروقات الروسيه. حنا في المغرب ما عندناش حصار وما دايريش حصار على روسيا، يعني المحروقات يمكن لنا ناخذها بثمن جد بخس. حسب محللين اقتصاديين كيمكن لنا نخلصوا اليوم المازوت ب 8 دراهم تقريبا، ماشي ب 12 درهم والزياده اللي كاين دابا في المغرب. تصوروا الفرق قداش هو. وهذا هامش الربح اللي كيديو شركات المحروقات. دابا شكون هو بارون المحروقات في بلادنا؟ هو رئيس الحكومه. عينا ما ندويو عيا كلشي ما يدوي، ولا بغى يفهم راسو السيد. وغنهي بالمساله ديال تضارب المصالح، لانه الاسئله ما زالت عالقه، ما غنطولش.
السؤال الذي يطارد رئيس الحكومة: علاش خفضت الضريبة من 35% ل 20%؟ ما زال عالقا السيد رئيس الحكومة. علاش مشيتي تطلب الدعم العمومي في صفقة عمومية خديتيها بواحد الثمن معين ومشيتي حطيتي الملف أمام لجنة ترأسها باش تاخذ 30% من الدعم العمومي السيد رئيس الحكومة؟ ما زال هذا السؤال عالقا. وما تجيش تجاوبنا تقول لنا المشكل هو تأخير الصفقة. يعني تتقول بأنه العدالة والتنمية أخرت الصفقة ديال تحليات مياه الدار البيضاء من العهد ديالها للعهد ديالك. سول راسك، لأن أنت الذي استفدت من هذا التأخير. إذن الذي كان وراء التأخير هو أنت كي تستفيد منه. وما العدالة والتنمية ما عندها لا تحلية المياه ولا تمليح المياه. غنسالي بواحد المسألة، لأنه السيد رئيس الحكومة في مجلسه الوطني السابق جاء تيقول: نحن لسنا تجار مآسين ولا تجار أزمات. وهذا الكلام صعيب، لأنه إلا جينا ندوزوا الأزمات غنلقاو الذي يستفيد منها هو رئيس الحكومة وحزبه. الأزمة ديال الماء هو اللي دا الصفقة ديال تحلية المياه. الأزمة ديال الغلاء ديال الأسعار هما اللي داو 13 ديال المليار ديال الدرهم باش يستوردوا الأبقار والأغنام والجبال والأحشاء وإلى آخره. الأزمة ديال النفط هو اللي دا 17 ديال المليار ديال الدرهم، والناس دابا حاسبين عليه 60 مليار ديال الدرهم ديال الأرباح الفاحشة. والأزمة ديال الكوفيد والأكسجين وكل شيء. إذا الذي يستفيد من المآسي والأزمات السيد رئيس الحكومة هو شركتك وشركات أصحابك ومستوردوك ومستوردو أصحابك. وغنسالي بواحد المسألة كذلك. قال ودي احنا ما تنديروش التوظيف السياسي والانتخابي. لا السيد رئيس الحكومة، انت والأغلبية ديالكم راك بديتيو الانتخابات من الآن، ونحن نحذر من الآن من التوظيف السياسي والانتخابي من المعلومات التي تتوفر عليها باعتبارك رئيس حكومة وباعتبارك أن درتي الشركات ديالك والرؤساء الشركات ديالك في مجموعة من المؤسسات العمومية. الوكالة الوطنية للدعم الاجتماعي فيها معلومات، وكالة الأطلس الكبير فيها معلومات، الدورية الأخيرة ديال وزير الفلاحة ديالك فيها معلومات. اللي تطلب منه يعطيك الأسماء ديال الناس اللي غادي يستافدوا من الدعم من أجل بناء القطيع الوطني. وزارة الصحة فيها معلومات. إذن نحن الذين ينبغي أن نتخوف، والوطن الذي ينبغي أن يتخوف من التوظيف السياسي والانتخابي، لأنه اليوم المؤسسات العمومية والوزارات صبغتها بالشركة ديالك. نحن ندق ناقوس الخطر في هذا الأمر، ونقول الذي ينبغي أن يتخوف من التوظيف السياسي والانتخابي ليس أنت، وإنما الوطن أولا. البارح واحد السيد عيط ليا وقال لي بغيت ندخل بخيط ابيض. هذا من اصدقاء السيد رئيس الحكومه، وكيسحب ليه بانني عندي خلاف شخصي مع رئيس الحكومه. ما عرفش بان رئيس الحكومه اللي عنده خلاف شخصي معايا، وبان كان وراء السجن ديالي المره الاولى والمره الثانيه، لانني متواجد في اكادير وكنفضح الاختلالات اللي كاينين في اكادير، وخاصو هذوك الاختلالات وهذا الشيء ما يوصلوش الى الدوائر العليا، وخاصو يبين ان اكادير غاده في الطريق الصحيح، وبان ما كاينش عندهم والناس عايشين السعاده وعايشين الرفاهيه وبخير وعلى خير. كنشرح للسيده ودي راه مواقفي وها شنو وها كيفاش وعلاش السيد ما يحطش استقالته. اشنو كيقول لي؟ لا كيقول لي لا خدامين على الانتخابات الجايه، وبان السي هو كيسميه السي عزيز متاكد وهذه خلعتني انايا، متاكد انه رئيس الحكومه المقبله، وبان الحزب ديالو هو اللي غيدي الانتخابات الجايه، متاكد. وهذه خلعتني. كيفاش متاكد؟ على حنا ما نصوتوش؟ واش حنا ما غنمشيوش لصناديق الاقتراعات ونعطيو الراي ديالنا من السيد متاكد من دابا؟ واش الانتخابات مزوره؟ هاد الناس كيديروا اللي بغاو؟ لا اظن كان عنده قوه المال في الانتخابات اللي فاتت،
وارتكبنا اغلاط لان الاغلبيه ما مشات تصوتات، لان الاغلبيه ديال المواطنين المغاربه ما محزبينش، وهذاك الشيء باش طلع بالفلوس وشويه الاصوات اللي معاه، وكذب على الناس وخدم واحد الشركه اللي جندات الاف الحساب ومئات الالاف الحسابات الوهميه في مواقع التواصل الاجتماعي، ووهمهم اننا ولا انه المهدي المنتظر وهو اللي غادي ينقذ المغرب. ساعه هو اللي فونداه، وهو اللي كياخذ الصفقات، وهو اللي داير اللي بغى، وهو من يتحكم في الاقتصاد المغربي. دابا هذا ولا الرقم، ولا هو الرقم 2 في المغرب بعد جلاله الملك، وداير فينا ما بغى. كيفاش يمكن لنا اليوم حنايا نقولوا وك عباد الله؟ سمعتوا هاد السيده هادي؟ غادي ندوز لكم بواحد الفيديو. لا يعلم الغيب الا الله، يكذب عليكم شي واحد، ولكن واحد السيده مصريه كدير تكهنات وبخصوص المغرب 2025. شوفوا شنو قالت. سيشهد المغرب صراع بين كبار القادة المغربيين، مما سيجعل الناس تلجأ إلى الشارع ضد بعض أركان السلطة في المغرب، وسينجح الشارع المغربي بالتأثير المباشر على بعض القيادات في الدولة لتحقيق هذا التغيير، وسنرى ملك المغرب يقوم باتخاذ قرار جريء جدا قد يفاجئ القيادات ويصب في مصلحة الشعب المغربي بدون تمييز. سنرى الشعب المغربي يتضامن مع الجيش وقوات الأمن المغربية لحماية المغرب من تهديد داخلي أو خطر خارجي قادم وقد يهدد أمن المغرب. تتعرض المغرب مرة جديدة للأسف إلى هزة أرضية، وأتمنى أن تمر على خير وسلام. سيكون المغرب خلال المرحلة القادمة على موعد مع حدث رياضي عالمي، وسنقول للمغرب للمرة الثانية والثالثة مبروك مجددا للمغرب، وسنرى الفرحة تعم شوارع المغرب بسبب حصول هذا الإنجاز الرياضي الكبير. وأخيرا أقول لملك المغرب وأتمنى عليه بأن ينتبه جيدا على صحته، لأنني أرى أنه قد يمر بوعكة صحية حرجة، والله يحفظه من كل سوء ويحفظ الشعب المغربي وقيادته. سمعتوا شنو قالت هذه السيده؟ ومره اخرى كنقول لكم لا يعلم الغيب الا الله. مجموعه من الرجال الاعمال كيترأسهم عزيز اخنوش، اللي خدامين عنده، اللي صحابه، اللي غيره، خداو الشعب المغربي والمغرب كامل معاهم رهينه، دايرين فينا ما بغاو، دايرين فينا ما بغاو، كيتحكموا في الاقتصاد، كيجوعوا الشعب المغربي، باش من بعد يقربوا الانتخابات منين يجبدوا ال 200 درهم غادي يلقاو ناس على الحديده كتبان ليه ديك 200 درهم كيبيع المبادئ ويبيع راسو ويبيع كل شيء، وهما غاديين في هذه الخطه هذه بحال هكا. هاد السياسه اللي غادا بها هاد الحكومه ما عرفتش شنو غادي يقولوا امام الله. اولا ما عرفتش كيفاش غادي يقدموا الحصيله امام جلاله الملك. هاد الناس هادو واش واعيين انهم غدا غادي يموتوا ويخليو غير الناس يقولوا فيهم كلام زوين؟ واش عارفين بان كاين الاخره وبان غيتحاسبوا حتى على هاد الشيء؟ من غير الا كانوا غالطين وهم متاكدون انهم في الطريق الصحيح وغاديين في الغلط وكيكملوا فيه. واش عارفين بان السياسه ديال هاد الحكومه كتعطينا الاحتقال الاجتماعي، كتعطينا ارتفاع نسبه الاجرام، كتعطينا التطرف، كتعطينا بزاف ديال الحوايج اللي هي سلبيه في المجتمع المغربي، حاله الطلاق بعشرات الالاف. حكومه فاسده على جميع فاش ما بغيتوها. شوفوا غير وزير العدل فين ما حل فمه الا ودار شي مصيبه. حزب اللي كينتمي ليه صارعوا من بعد الفضيحه ديال اسكوبار الصحراء والمخدرات وهادشي، جراو عليه قالوا لي حيد السي وخداو الحزب هما بيديهم. هو براسو كيقول لك وزير العدل انا ما بقيتش كنشوف الحزب ولا كنعرف شنو فيه، حيدوه. نهار كان الاجتماع ديال مجلس الامن لجنه حقوق الانسان في جنيف، مشى هو اللي باش يمثل المغرب وزير العدل كيف وزراء العدل ديال عدد من الدول، واذا به ما هي الا يومين وعيطوا عليه دخل بحال هكاك حيد، وصيفطوا بوريطه وزير الخارجيه يصلح اش كاين ما يتصلح. بخصوص مدونه الاسره، تعديل مدونه الاسره جريمه ارتكب في حق الشعب المغربي، جريمه
لان المدونه مازال ما خرجاتش، الصيغه النهائيه ما كايناش، حتى حاجه مازال ما كاينه، وبدا كيصرح وخربق الشعب المغربي. سطحنا، خلق واحد الجدل، الناس كتتكلم على شي حوايج اللي ماشي حقيقيه، لان وزير العدل بدا غير كيرون من العلاقات الرضائيه. ما عرفت حنا لي باطار كل واحد جار موراه 20 واحد وشي هضره خاويه ديال الزنقاويه. جلاله الملك كيدخل وكيامر الحكومه بان حيدوا لي هاد التعديل مدونه الاسره وعطيوها لاهل الاختصاص. والحكومه نفذات وقالوا لي سير ارتاح. هادو غير مثال من الامثله. وزير العدل اللي اساء الى الصوره الحقوقيه للمغرب دخلني للحبس، دعا شحال ديال الصحفيين، دخل وعيا ما يدعي في الناس مناضلين وهذا، والسيد يتمادى في بطشه بحال الا راه هو الى الابد في هذاك المنصب. وسمعتو حتى في سمحوا لي زعما شي حوايج كيدير هذا وزير العدل عجيب. عبد اللطيف وهبي في تصريح لاحدى القنوات وقالوا ليه واش غتبقى زعما في المنصب ديالك شي ولايه واحده اخرى، قال لهم لا رحمني الله غادي نديرها، تصوروا معايا. زعما قمه العبث. ومازال غادي حكومه فاسده، حكومه فاشله. الحصيله اش غادي تقول للشعب؟ شنو من حصيله عندك؟ كتعرفوا اخي النوش بمناسبه راس السنه الامازيغيه وجا القاعه اسمحوا لي الحديقه بن زيدون باكادير، وداخل هو السيد الوالي. الناس ديال الامن الوطني والناس ديال القوات المساعده والسلطه المحليه حاولوا في واحد اللحظه يبعدوا عليه المواطنين. عرفتوا علاش؟ لان تجمهر المواطنون وشبعوا فيه سبان وشبعوا فيه هضره، عطاوه القاصح ودخل الامن ودخل هذا وكيبعدوا الناس. وكتعرفوا معلوم الكاميرات ما غاديش يكونوا، لان جاي عنده شركه اللي كتكلف ليه بالصحفيين، عنده شركه اللي كتخلص اموال غادي تدوز غير داكشي زوين على سيدي عزيز. عندك شي واحد يدوز شي حاجه، راه اللي يدوز شي حاجه تقطع عليه الشهريه ويتقطع عليه الاشهار. يعني هذاك الموقع الالكتروني الاخباري اللي عايش بفليسات سيدي عزيز غادي نقطعوا عليكم. الحمد لله، غنقول لكم الحمد لله ونعمه من عند الله ان الاجهزه الامنيه دايره خدمتها. ماشي في هذه القضيه. علاش كنتكلم على امن واستقرار المغرب كامل من طنجه الى الحدود الموريتانيه. الحمد لله اللي عندنا ناس في الدرك الملكي، في الامن الوطني، في المخابرات، في القوات المسلحه الملكيه والقوات المساعده اللي خدامين، اللي ناس ما تابعينش الاحزاب السياسيه، اللي ناس مواطنين وطنيين واحترافيين. كنحمد الله. الاف بي اي غير هذا الاسبوع كينوه بالعمل ديال المخابرات الخارجيه لاجيت، واخيرا شي واحد شكر لينا لاجيت ديالنا. واخيرا المهم عرفتوا قصه وشحال من خطره انتقدتهم وشحال الاغلاط ارتكبوا. على ما كنسمع ولا على ما سمعت من عند اهل الاختصاص انهم تداركوا بزاف ديال الحوايج وصحوا وجدوا شبوا، المهم راهما خدامين. وهذا الشيء اللي بغينا. ملي كنمشيو كنشوفوا الحموشي، ولما تكلمت عليه المره الاخيره ودرت مقارنه بسيطه بينه وبين اخ النوش في اطار مقارنه بين جوج ديال المسؤولين مهمين في بلادنا اللي عندهم مسؤوليه كبيره، وبينت هذا الفرق بان فرق شاسع. واحد داخل في الخواض والفساد وتضارب المصالح وهذا، والاخر داير خدمته وما مسوق لتا حاجه وغادي بخطى ثابته. كيخرج ليا واحد السيد، لان لما كتشكر الحموشي ولا كتشكر حرام والجنرال ولا كتشكر شي واحد كيخرجوا وحدين اللي ما خصهمش تشكر بحال هاد الناس هادو. وخصني ديما انا رضا كيف الا بغيت الطوندونس ديالي يطلع نكون مسخوط الملك، مسخوط الاجهزه، مسخوط الدوله، مسخوط لكل شيء. لا انا ما دايرش هكاك. ما غدا عزيز اخ النوش يدير شي حاجه ايجابيه غادي نصفق ليه، غنصفق ليه شوي كوكو زعما ماشي بزاف، لان الفضائح ديالو ما كيتقاداوش.
ولكن غنصفق ليه. وإلا دارها الجنرال حرامو ولا ديال القوات المساعده ولا غنصفق لهم. الناس كيقول لك لا سيدي ما تصفقش لهذا جلاد كان دار وهذا، وشرحت ذاك النهار بان هذا الشيء كذوب، وبان واحد القضيه اللي روجات ان 20 فبراير 2014 الحموشي كان في فرنسا، وبان واحد ما يسمى بمعارض ولكن ليس بمعارض بل هو قمر مع الدوله. وراه شفتوا الفيديو اللي كنت نشرت وخسر، والقمار ملي كيخسر كيكمدو يمشي لدارو وينعس، ما كيبقاش يطبل. هو رجع هادشي اصل تجاري باش يقول انا راه مضطهد من طرف المغرب لاستعطاف كندا تعطيه داك اللجوء السياسي ودوك الامتيازات ديال اللاجئين. 20 فبراير 2014 الحموشي ما كانش في فرنسا، كان في المغرب الاولى. ثانيا الشكايه اللي تحطات ضده ما حطهاش هذا السيد هذا، بالعكس حطاتها واحد الجمعيه مواليه للبوليزاريو في اطار القضيه ديال النعمه اسفاري، الاخر ركب عليها. هذا السيد كيركب على اي حاجه وعزيز عليه ينقز بلا سروال. وسمحوا لي على هذا الترم اللي استعملت ولا هذه الكلمه اللي استعملت لانها في الدارجه ديالنا حنايا. جا نقز عليها وانا اللي درت مع العلم ان ما دار والو. انا كنقول لكم عندنا واحد النعمه كبيره اللي الاجهزه الامنيه ديالنا خدامه، ولكن واش الاجهزه الامنيه هي اللي غتحلنا المشاكل الاجتماعيه؟ وشنو اللي غادي يمنع الشعب المغربي غدا الا وقعت شي حاجه ونزل الشارع تظاهره سلميه؟ غادي نلقاو راسنا امام احزاب سياسيه ونقابات ضعيفه بزاف، عاد الشعب ما كيتيقش فيها، وغادي نلقاو راسنا مقابلين مع البوليس، مع الدرك الملكي، مع القوات المساعده اللي الدور ديالهم هو الحفاظ على الامن. وفي المرحله الثانيه الزرواطه. واش هذا هو الحل؟ هذا سؤال كنطرحه. سمعتوا هاد المواطنه اللي دوزت لكم في الفيديو شنو كتقول؟ الا كانت الحرب نمشي ليها، بغات تقول الا انا تصدع انا غادي نوض ليه، وكتبكي مسكينه وكتحسر على الواقع ديالها. واش عرفتوا هنا في سوق الحد مدينه اكادير لما كتمشي الدور كتلقى الناس الكرم ديالنا والشعب المغربي وهذا الشيء اللي ما عمرنا شفناه في هذه السنوات. الناس كيشريو نص كيلو ديال المطيشه وكديها لوليداتها. شفتوا الفيديوهات اللي دوزت؟ الناس ما كياكلوش اللحم، الناس كيقول لك الدجاج اللي ولا ب 30 درهم ولا ان لوكس، في الوقت اللي كان الضعيف الدجاج عادي، دجاجه ولا جوج عنده في الدار عاديين. ما بقيناش نقدروا عليهم. نعطيكم واحد المثال. سيروا للاسواق حتى المغرب حتى السبعة ونص، عاد سيروا شوفوا غادي تلقاو اكتضاد ديال المواطنين. عرفتوا علاش؟ هادوك المواطنين كيجيو في هاد الوقيته لان الخضره اللي بقات اللي خامجه اللي خسرات يجيو يشريوها بثمن بخس، والخضار خصو اللي كيدير اللي عنده. وكتلقى ناس كيتسناو مساكن حتى المغرب باش يمشي للسوق. ايوا عقال هادشي فين غادا بينا هاد الحكومه هادي؟ واش الوضع يبشر بالخير؟ هادشي كله انا غادي نقول لكم بان لا يبشر بالخير من جهه اخرى مخاض اللي هو عادي. يمكن هذاك الشيء اللي قالت هذيك السيده يمكن واحد النهار غطرى شي حاجه والناس غينزلوا للشارع كاملين في احتجاجات سلميه حضاريه للاطاحه بهذه الحكومه ومناشده جلاله الملك الله يخليك غدير واحد الحكومه انتقاليه من هنا الانتخابات. عين لينا اللي بغيتي انت. بغينا المواد الغذائيه، بغينا هادشي نزل. كتعرفوا لما هذا الارتفاع اللي كتشوفوا في الاسعار اللي كيضرب كل شيء، من الطوموبيلات، من المواد الغذائيه، المواد الاوليه ديال الفلاحه، كل شيء، لان الحكومه غلات في النسبه المئويه ديال الجمارك ديال المواد المستورده، وغلات في بزاف ديال الضرائب باش تعلي المداخل ديالها، باش يمكن لها تخلص الكريديات اللي غرقاتنا فيهم هذه الحكومه. وكتاخذ كريديات باش تخلص كريديات. تصوروا معايا
غارقين بالديون. اش غنديروا؟ غنضربوا في القدره الشرائيه وغادي نعليو باش ناخذوا المزيد من الضرائب، وغادي ناخذوا قروض باش نخلصوا قروض، مع العلم ان دوك القروض اللي غادي ناخذوا فيهم فوائد على الفوائد الاصليين. فين غادي نوليو؟ المازوت ما غاديش ينقصوا منه، عندهم ارباح خياليه كيدخلها رئيس الحكومه وكيتحكم في السوق ديال المحروقات، ارقام خياليه وفلكيه. انا بصدق كان كيسحبني باللي كنتي فرحان معنا بهذا الالغاء ديال المقصه، ولكن عاد تفكرت باللي عطلتيني عام. كنت غادي نحرر الاثمنه ديال المحروقات عام قبل، وعطلتيني بسبب انكم في الستاسيونات ديالكم ديروا داك اللي فيها اللوحات اللي كدير الاثمان. ومشى معاك السي الوفا رحمه الله، كيظهر درتيها بينا بجوج. بالمناسبه انا ما كنتش كنشك فيك باللي انت مطور وكتستعمل هذه الاساليب. ما انتبهت لك حتى القضيه ديال 54 مليار درهم اللي درتي معايا في اخر المرحله ديالي الحكوميه، وانا ما كان عندي حتى مشكل باش نعطيها لك، ولكن تامرتي انت وواحد الوزير ديالك ودوختيوني على من الله شنو قلتيو لي. وملي هودنا لمجلس الحكومه داز داك الشيء وما كانش من الممكن نتراجعوا باش تاخذ انت 54 مليار باش ما تاخذهاش وزاره الداخليه. ماشي انا اللي كنت غادي ناخذها، حيت انا ما كنت كناخذ والو كرئيس ديال الحكومه، كنت كنفوض في هذا الشيء هذا. الضرائب اللي كيديو على المحروقات يديه هو الحصيصه الكبيره، ولكن يدخل حتى للدوله باش الدوله تخلص الكريديات اللي غتاخذ عليهم كريديات باش تاخذ كريدي. المهم راه ما تفهموا في هذا الشيء. دابا قولوا لي واش هاد الحكومه غدا بنا الى بر الامان؟ انا غنقول لا. واش متشائم بمستقبل المغرب؟ مره اخرى نقول لكم لا. الوضع لا يبشر بالخير، وتحماض تتحماض بالدارجه. سيتدخل جلاله الملك في الدقيقه 90 ويصحح المسار. انا اللي من عندي والنيه ديالي وكذلك اللي كنطلبوه هو جلاله الملك يتدخل، يحيد علينا هذه الحكومه كامله ويدير ناس اللي كيتيق فيهم، وحنا نخارطوا في احزاب سياسيه، والاحزاب السياسيه دير واحد المجهود باش تكون واحد الجاذبيه، ويخليونا من الديماغوجيه والهضره الخاويه والشعارات الفضفاضه، والناس تمشي للانتخابات. خصنا انزال في الانتخابات، كل واحد يمشي للتيار ديالو، اللي اشتراكي اللي عنده توجه اشتراكي، اللي يمشي للحركه الشعبيه، العداله والتنميه، التقدم الاشتراكيه، البام. مهم كل واحد يمشي حسب التوجه ديالو، ونخرطوا في الاحزاب ونمشيو للانتخابات ونديروا انزال ونعينوا شكون هم الناس اللي غادي يمثلونا واحد، ونتابعوهم في الخدمه ديالهم، وما نخافوش من امثال وزير العدل اللي كيهدد بالسجن اي واحد جا في طريقه. اللوبي هذا ديال وزير العدل اخنوا شوراه وما كاين غير العصا اللي ديرونجاهم. ولكن في المستقبل هادشي كله ما غاديش يبقى، لاننا كندوي اليوم للاسف خاصها تكون عندي ثقه كامله في الحكومه، في الادارات، بلا ما نسميهم في كل شيء. كان القراصي بحال 99.99% ديال المغاربه ما تيقيش في الحكومه، ما تيقيش في الادارات، ما تيقين حتى حاجه، وتيقع في الملك. وهذه راه شي حاجه اللي هي ما خصهاش تكون. خصنا نثقوا في الادارات. كيفاش نثق في الاداره وهما صيفطوني للحبس هكاك؟ زو اجي نوض تقلع عامين ومن بعد 4 سنين صيفطوا، ما كاينش. ولا علم الله شحال من الناس صيفطوهم هكاك. هنا مشكل كبير. وجلاله الملك هو الضامن ديال هذا الاستقرار ديال هذه البلاد وديال كل شيء، خاصو يبقى الفوق وفي غناء على هذا الشيء، وكيشوف سياسه الدوله والخطوط العريضه ديالها. للاسف انا كيف 99% ديال المغاربه شادين في الحبل جلاله الملك. عافاك، حمينا من هذه الحكومه هذه، ما بغيتش نقول واحد الكلمه، حمينا من هذا لو كلون ديال الحكومه. تعدى على الشعب المغربي، تعدى علينا في كل شيء، لا في القضاء،
لا في المعيشه ديالنا، غلاء المعيشه، حرم علينا العيشه وكل شيء اللي بغيتو، والله يدير تاويل الخير.